اهلا الخوت وخواتات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا على خير وبخير وفي احسن الاحوال يا ربي، في صحة جيدة ان شاء الله. اليوم اختي نهار الجوطيه، نهار العقرب كما شفتوا. انا اليوم جيت للبليصه هنايا اختي، المخزن باقي كيتسنى فينا، باقي ما حيدتش، ولكن انا راني حطيت الطبيلات ديالي، ها هما طبيلات بثلاثة، الصغيرة متوسطه اختي والكبيرة اللي جالس عليهم ولدي، وراه بلاصتي اللي حدا البراكه راه هي حطيت، خليت فيها داك الولد كيفرش فيها اليوم، خليتها لي باش يحط فيها هو اليوم، الله ييسر ليه. كانت ما عندوش بلاصة وحطيتها لي، خليتها لي تماك باش يفرش فيها. ايوا هذا ما كان خوتي. انا ديك البراكه البيضاء راه هي اللي كحلة وهي، ولكن عندها داك الوراني ابيض، هذيك هي البلاصة اللي كنحط فيها انا، فهمتوا؟ هذيك هي البلاصة اللي كنحط فيها انا. ولكن اليوم اختي جيت هنا الضليله على الحيط، ها النخلة اللي كنت كنصور معاكم راه هي هذه المخيله ديالي. ايوا هذا ما كان خوتي خواتاتي وميماتي، كنتمنى انكم دعواتكم معايا، الله يجازيكم بخير والله يحفظكم. وهذا ما كان، وكل واحد راه كيترزق هنا محطي الفريشات. شفتوا هذه الجوطيه باقي ما عمرتش الجوطيه. هنا كنقول الناس اللي قالوا لي مالك ما بقيتيش عليا اليوتيوب، لا انا باقا في اليوتيوب، باقا في اليوتيوب وغنبقى في اليوتيوب، وما كاين شي حاجة تحيدني من اليوتيوب. هذا ما كان، غير مع الوقت وصافي، كل وقت ووقته. ها انتم اختي الجوطيه شفتوها، ها انتم الجوطيه باقا ها طبيلاتي. عمران ولدي شاد ليا حربابوش بباب عبوش. ايوا كنتمنى دائما ولادي يبقاو فرحانين، وندير اي حاجة باش ولادي يبقاو فرحانين، والحمد لله والشكر لله. الله يقويني باش ان وليداتي يبقاو ديما فرحانين يا ربي ويحفظهم ليا. ها الجهة الاخرى حتى هي كما شفتوا، هي هذه الجهة الاخرى حتى هي ديال الجوطيه، حتى هي باقا خاوية. ها بيكالات البيع اللي بغى شي حاجة للبيع، ها بلاصتي هي هذيك، راهي حاط فيها الولد الفراشات باقي ما عمرش فيها. ايوا هذا ما كان الخوت والخواتات والميمات، دعواتكم مع ليلى ام امير، وتحية لكل خواتاتي وخوتي اللي كيساندوني في القناة ديالي واللي كيسولوا عليا. وانا راه مازال معكم في اليوتيوب اختي، تهلا عليكم في راسكم، واخا الناس اللي كيبغيوني راه تيسولوا عليا وداكشي، واللي ما كيبغينيش يبغي على راسو، راه راسو ما تيبغيش، هذا غيبغيني انا، اللي ما كيبغينيش راه راسو ما كيبغيش، راسو راه ما حاملوش، عاد غيبغيني انا. هذا ما كان اخوتي وخواتاتي. وقال لك من يحب الخير لغيره يرزقه به الله، ومن لا يحب الخير لنفسه والله ما يرزقه ليه الله، واخا يطير واخا ينزل كون اكيد، واخا يبان لك راه بانه راه غادي درجه درجه، ولكن راه ديما غيبقى يطلع درجه ورجع يطيح. شوفوا هاد الشجيره، شوفوا انا اختكم تحت الشجر والشجر والشجر والشجر. ايوا هذا ما كان. هنايا بهذه الطريقة باش كيعلموا البلايص. بغيت انا بحال هذه اللي غادي يجرها السيد، بغيت بحالها، كرهت بحال هذيك بالدرارج، باغية نخدم بها ان شاء الله في رمضان الا بقينا حيين غادي نخدم بها. ايوا كنتمناو من الله يرزقنا ويرزق جميع الخوت والخواتات يا ربي، ولا لا يحرم شي واحد من رزقو. اختي الكريريصه ها هي، يا ها الكروسه، شو كروسه هاي المرسيدس، راه كنحزمها مزيان حيت فيها السلعة كلشي. ها الجوطيه اختي، ايوا هذا ما كان اخوتي. شفتوا المرسيدس ديالي اختي، المرسيدس كتسناني. الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله على ما عطانا الله وداك الشيء اللي مقنعنا به الله، الحمد لله. المهم تنديو حد ديال شي حد، ما تنسرقوا حد ديال شي حد، ما تنطمعوا في ديال شي حد، الحمد لله راضين بداك الشيء اللي كيجيبوا دراعنا وكنخدموا فيه حلال. هادشي ما كان الواحد يجيبها حلال وما يدعي فيه حتى حد، وما يصايب حاجة وما يصايبهاش زوينة ويدعي فيه شي واحد. انا بزاف الناس بعدا تنشوف تيجمعوا الفلوس وتيصايبوا شي حاجة، تنمشي عند ال client ديالهم تيلقاوها كيدعيو فيه، الله يغبر ليه، الله يعطيه، شد الفلوس وما صايبش، شد الفلوس وما دارش، راه عجوبه هادي والله. هنايا كنقول اي حاجة، شي واحد خدم شي حاجة يخدمها باتقان ويخدمها وهو ربي راضي عليه. هذا ما كان، وتا شد فلوس ويشدها حلال، وهذا ما كان كنجيبوها حلال الحمد لله، كنوكلوا لوليداتنا حلال. هذا ما كان. الله يرضي، الله يرزقنا، الله يغنينا حتى يرضينا يا ربي، وهذا ما كان. تحياتي لكم اخوتي في اي بلاصة. وهاد البلاصة راه الجوطيه ديال العقرب، هاد البلاصة راه الجوطيه ديال العقرب. اللي بغى شي حاجة فيها راه كيكونوا فيها المواعن، كيكونوا فيها اي حاجة، اي حاجة تخطر لكم على بالكم فيها اي حاجة. انا واحد الاخ كان مصيني على النحاس، مصيني على النحاس. انا غنشوف، غنمشي ندير دويره ونشوف الا لقيت غنشد. عمران رد معاك البال هنايا، انا غنمشي لهنا هنا عاد كيديروك شي حاجة. انا غندير شي دويره ونوريكم اذا كان باقي داك النحاس. مو نحاس، انا غنصور لك عاد كانت شي حاجة عندو نحاس نصور لك عاد. حيت وصاني واحد الاخ قال لي بغيت النحاس والفاكهه السبرديلات. شو بغا شي سبرديله مو النحاس، انا غنشوف واش كاين ولا لا. بحال واش كاين مو النحاس، غنشوف لكم مو النحاس ونرد عليه اش كاين مو النحاس. كاينش مو النحاس؟ شوف غنشوف الا كان مو النحاس. نحاس نحاس، شنو هو النحاس؟ مكاينش. مرسي يكون هنا ديال بلاصتو، كان هنا، كان مرسي يكون هنايا. شتي ما كاينش، كان تيكون هنايا، هادي هي بلاصتو هنا تيكون، ولكن ما كاينش اليوم. شوف شوف الجوطي هنا الوسط خاوية، حيت كيخرجوا اكثر، يخرجوا برا، خرجوا على برا. شتي خرجوا على برا الناس. مو النحاس مول تيكون هنايا. شتي ها الناس فرشي لداخل، والنحاس ما كاينش، والنحاس ما بانش ليا داكشي علاش. شتو هنا بلاصة خاوية، كاينش مو النحاس. ما عندكش اخويا الزهر، ما عندكش الزهر. بغيت نقلب لك على البلاصة ديالنا، ما عرفت يكون عندو ما شاء الله داكشي زوين. شو جوطيه خاوية الوسط، جوطيه خاوية الوسط، داكشي علاش. هانتوما شو كاين هنايا حاطين، ما كاينش مول النحاس، ما لقيتوش، كنقلب عليه والو. انا نشوف ما كاينش. المخزن غنوريه لكم فين كاين، صبر المخزن فين كاين بلاتي. دابا النمرة اللي بغيتي ديالها شي من المخزن راه واقف. المخزن ما كاينش، هادشي علاش. نشوف المخزن. شوف ما كاينش، ما لقيتش والو شي حاجة ديال النحاس ما لقيتهاش، ما تدورش. غنشوف هنايا. شوف ها المخزن ما كاينش هنا. شوف وهذاك فين واقفين وحنا كنطالبوا، ها كيغوتوا. شوف شنو هو هادشي هنا، السكوتش، السكوتش نتوما. السكوتش هادي هاد اللعيبات السكان. شوفي هادو، شوفي هادو، شوف عندك كيف شوف. 10 دراهم قال لك هادو. شنو هو هادي؟ هادي مع تكولا يا لصقه، هادي لصقه ديال العود وقيله، لصقه ديال العود. محمد لا تدخل. سكوتش هادي كلها سكوتش. المخزن الواقف شفتي ديك البلاصة ممنوع يحطوا فيها داكشي، علاش ممنوع تحط فيها هي داكشي، علاش واقفين هما تما. شتيهم راه مستفيطه ديالهم بيضا راي. ايوا هذا ما كان الخوت، تحياتي لكم الى فيديو قادم ان شاء الله. منحاس ما لقيتش اخويا نحاس، قلبت عييت والله ما لقيت نحاس، لقيت حاجة نحاس ما كايناش كاع، ما كدورش. صافي يلا السلام عليكم، تحياتي لكم الى فيديو قادم ان شاء الله.